السلام عليكم اصدقائي، مرحبا بكم معايا في درس جديد وفي فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نخدموا واحد التمرين على البروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر باش نعرفوا كيفاش كيتحطوا التمارين في الامتحانات وكيفاش خصنا نتعاملوا معهم. اذا التمرين ديالنا راني خليت لكم كالعاده في صندوق الوصف عباره عن رابط تيليشارجيوه وتبعوا معايا. اذا على بركه الله غادي نبداو نقراو ليكزيرسيس. تبعوا معايا. اذا عندنا au 31/12/2017 l'état des titres de l'entreprise Soraya se présente comme suite. اذا عطاونا في 2017 هضروا لنا على لونتربريز سوريا، قالوا لنا بان الحاله ديال لي تيتر ديالها هي كالتالي. اذا عندنا هاد لونتربريز سوريا عندها لي تيتر، عندها لي تيتر دو بارتيسيباسيون وعندها لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. اذا بالنسبه للناس اللي باقي ما شافوش لا فيديو اللي حطيتها على الكور ديال لي تيتر، على الكور ديال لي تيتر، فيرجعوا يشوفوا، لان مهم بزاف اننا خصنا نكونوا ديجا عارفين الكور وفاهمينو باش هكا كنقدروا نخدموا التمارين وكيسهل علينا. اما الا ما كناش عارفين الكور وما عندناش عليه شي فكره فكيصعب علينا اننا نخرجوا التمارين. اذا عندنا اول حاجه عندنا لي تيتر دو بارتيسيباسيون، عندها لاكسيون ا عندها 2000 اكسيون، البري داشا 300 درهم، و لا فالور دانفونتير يعني القيمه ديال السهم الواحد في 2017 هي 295 درهم، وبالنسبه ل 2018 280 درهم. عندنا ايضا عندنا لي تيتر اي فالور دو بلاسمون، عندنا اكسيون بي اي سي ونفس المعلومات عطاوهم. عطاونا ايضا هنايا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير، قالوا لنا بان باسي لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون نيسيسير او جورنال دو 31/12/2017. لي زيكريتور ديال لافونتير ديال 31/12/2017 قالوا لنا بان في 2018 15 في شهر 6 لونتربريز سوريا باعت لي زاكسيون اللي عندها. عطاونا بانها باعت من لي زاكسيون ا 100 اكسيون 240 درهم، من لي زاكسيون بي 10 ديال لي زاكسيون ايضا 240 درهم. وايضا عندنا السؤال الثاني هو باسي او جورنال دو لونتربريز سوريا لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون نيسيسير. غنخدموا ايضا لي زيكريتور ديال 2018، وقالوا لنا بان اوكان ايكريتور دو سيسيون ما ايتي انغوجستري، يعني حتى شي ايكريتور دو لا سيسيون ما خدمناها، يعني ديجا حنا خصنا نصايبوا لي زيكريتور كاملين. اذا هادشي كامل غادي تلقاوه في لا فيديو الاول اللي شرحت فيه لي تيتر، الانواع ديالها، لي بروفيزيون اللي كنديروا فيها، وجميع المعلومات اللي غيساعدونا باش اننا نخدموا هذا التمرين هذا. اذا نبداو على بركه الله. عندنا لي زاكسيون ا، غنبداو بلي تيتر دو بارتيسيباسيون لي زاكسيون ا. دونك انا هنا حاولت نقسم هذا الطابلو هذا. بالنسبه لي تيتر دو بارتيسيباسيون درنا اكسيون ا، قسمتها لجوج، قسمتها لي تيتر سي دي يعني اللي بعنا، ولي تيتر نون سي دي هما اللي باقي ما بعناش اللي بقاو عندنا. علاش درنا هادشي؟ درناه باش هكا كتسهل علينا الخدمه، كنوليو كنخدموا حنايا عارفين لي تيتر اللي بعنا، كنوليو نكونوا عارفين شحال بعنا، بشحال الثمن، شحال البروفيزيون ديال دوك لي تيتر اللي بعنا، باش هكا فاش كنجيو نصايبوا لا كونطابيليزاسيون او لا ليكريتور فكتجينا بسيطه، ما كنحتاجوش اننا نبداو كنقولوا مثلا حنا كانت عندنا 2000 اكسيون بعنا منها 100، دونك ديك 100 وحنا نكونوا ديجا حسبنا البروفيزيون توتال ونبقاو نقولوا ديك 100 شحال جاتها. دونك هكا باش كتجينا سهله من الاول كنقسموا، داكوغ، كنقسموا لي تيتر سي دي، كنقسموا لي تيتر سي دي اي نون سي دي باش هكا كتسهل علينا لونجسترومون. اذا عندنا لي تيتر سي دي نون سي دي. دونك هنايا غادي نبداو على بركه الله. عندنا لي زاكسيون ا، غادي نرجعوا للطابلو اللي عطاونا، عندنا 2000 اكسيون، اذا التوتال 2000 اكسيون ديال ا. الا جينا نشوفوا هنا في المعطيات غنمشيو نشوفوا هاد لي زاكسيون ا شحال بعنا منهم. دونك هنا عندنا لي زاكسيون ا كونتيتي فوندي 100 اكسيون، اذا بعنا 100 اكسيون. دونك غنجيو هنا السي دي غنديروا 100، داكوغ. اذا درنا 2000 نقصنا منها 100 اللي بعنا، شحال غادي يبقى لنا؟ غادي تبقى لنا 1900. 1900 بقات عندنا ما بعناهاش. دونك غادي نجيو هنايا البري اونيتير. البري اونيتير كنديروا لو بري داشا يعني الثمن الاصلي، لا فالور دوريجين ديال دوك لي تيتر. دونك عندنا 300 درهم بجوج بهم. علاش كنديروا هذا؟ علاش كنديروا لا فالور دوريجين؟ باش كنجيو كنشوفوا البروفيزيون اللي درنا عليها، واش نقصت القيمه ديالها ولا غتزاد القيمه ديالها. دونك عندنا هنايا غندوزو البروفيزيون ديال 2017. عندنا لا فالور دانفونتير اونيتير
ديال 2017 هي 295 درهم. يعني حنايا كنتوقعوا بان في 2017 ولات القيمه ديال هذوك لي زاكسيون 295 درهم، ما بقاتش 300 درهم. داكوغ. اذا حنايا غادي نشوفوا هذيك لا ديفيرونس، غنديروا لا بروفيزيون بديك لا ديفيرونس، يعني 5 دراهم في لاكسيون. غادي كل اكسيون غادي يفقد 5 دراهم من القيمه ديالو. اذا كيفاش غنديروا نحسبوها؟ غنديروا لا فالور دوريجين اللي هي 300 درهم، غنقصوا منها القيمه اللي ولات عند دوك لي تيتر اللي هي 295 درهم، كنضربوها في العدد ديال لي زاكسيون اللي هي 100 باش نعرفوا البروفيزيون ديال 100 بوحدها اللي بعنا والبروفيزيون ديال 1900 اللي بقات عندنا شحال. اذا درنا 300 ناقص 295 في 100 فهي كتعطينا 500 درهم. اذا البروفيزيون ديال 2017 على دوك 100 تيتر اللي بعنا هي 500 درهم. غنجيو نشوفوا هاد 1900 اللي بقات عندنا كيفاش غنحسبوها. بنفس الطريقه كنديروا لا فالور دوريجين 300 درهم ناقص لا فالور دانفونتير 295 درهم. هادشي كامل راني شرحت ليه في لا فيديو الاولاني، وكنضربوه في العدد ديال لي زاكسيون اللي هي 1900 درهم كتعطينا 9500 درهم. داكوغ. اذا بهاد الطريقه كنكونوا حسبنا البروفيزيون ديال 2017. ندوزو دابا لا بروفيزيون ديال 2018. بالنسبه ل 2018 كما كتعرفوا فحنايا هذاك لي بروفيزيون فحنايا بعنا منهم 100 اكسيون في 2018 شهر 6. يعني حنا ما غاديش نديرو البروفيزيون ديال 2018 بالنسبه لهذوك 100 اكسيون. اذا بالنسبه ل 100 اكسيون فحنا ما عندناش البروفيزيون. داكوغ. غنديرو البروفيزيون غير ديك 1900 اللي بقات عندنا. كيفاش كنصايبوا لها البروفيزيون؟ بنفس الطريقه كنديرو 300 اكسيون ناقص شحال ولات القيمه عندنا هنايا القيمه ولات 280 درهم. 280 درهم غنضربوها في 1900 شحال غتعطينا؟ غتعطينا 38000. اذا لا بروفيزيون اللي درنا على دوك لي تيتر دوك 1900 اللي بقات عندنا 2018 هي 38000. دابا غادي نجيو نديرو لاجستومون. لاجستومون كما ديجا شرحت لكم بالنسبه لي كريونس فحنا كنقارنو ما بين بروفيزيون 2017 و بروفيزيون 2018. كنشوفوا ديك البروفيزيون الا كانت تزادت فهي عندنا دوطاسيون، والا كانت نقصات فهي عندنا روبريز. هادشي كما قلنا راني شرحته بالديتاي في الفيديو الاولاني اللي درت فيه على البروفيزيون دي تيتر. دونك هنا عندنا في 2017 500، في 2018 عندنا هنايا والو يعني صفر. دونك فالبروفيزيون نقصات، اذا هنايا غادي تكون عندنا روبريز ديال 500. داكوغ. بالنسبه ل 2000 بالنسبه ل 1900 اكسيون اللي بقات عندنا فكانت عندنا في 2017 9500 اكسيون 9500 درهم، وبالنسبه ل 2018 38000. فهنايا البروفيزيون تزادت، دونك لا ديفيرونس غتكون عندنا هي دوطاسيون. اذا الا درنا 38000 ناقص 9500 غتعطينا 28500. اذا هادشي فيما يخص لي تيتر دو بارتيسيباسيون. ندوزو دابا لي تي في بي. بالنسبه لي تي في بي عندنا اكسيون بي وعندنا اكسيون سي. اذا غنقسمو الطابلو. داكوغ. اذا نفس الطريقه غنديرو سي دي و نون سي دي. عندنا سي دي اللي تباعو نون سي دي. اذا غنجيو هنايا لي زاكسيون بي. اذا عندنا كونتيتي 30 اكسيون، عندنا في التوتال 30 اكسيون. غنجيو نشوفوا واش بعنا شي حاجه من لي زاكسيون بي. دونك هنايا قلنا كونتيتي فوندي 10 لي زاكسيون. اذا بعنا 10 لي زاكسيون، دونك في سي دي غندير 10 وحنا عندنا في الاصل 30. اذا الا حنا بعنا 10 شحال بقاو لنا؟ بقات لنا 20 اكسيون. اذا لا فالور دوريجين ديالهم هي 250 درهم. داكوغ. بالنسبه للبروفيزيون 2017 هنايا قالوا لنا بان لا فالور دانفونتير ديال 2017 بالنسبه لي زاكسيون بي هي 235 درهم الواحد، لاكسيون الواحد. اذا القيمه الاصليه هي 250 وولات القيمه ديالهم 235، يعني نقصات القيمه ديالهم. يعني حنا توقعنا بان نقصات القيمه ديالهم. دونك هنايا غادي نجيو نحسبوا بنفس الطريقه اللي درنا بالنسبه لي زاكسيون دونك غادي نديروا القيمه الاصليه اللي هي 250 درهم ناقص القيمه اللي عندنا هنايا اللي هي 235 غنضربوها في 10، دونك كتعطينا 150 درهم. بالنسبه لي زاكسيون نون سي دي نفس الشيء، غنديروا 250 درهم ناقص 235 غنضربوها في 20. كنتمنى ان الكتابه تكون واضحه لكم لان الستيلو شويه بدا مابقاش كيبان مزيان.
دونك غادي نضربوها في 20 غادي تعطينا 300 درهم. داكوغ. اذا كما ديجا قلنا بالنسبه بحال لي زاكسيون ا بحال لي زاكسيون بي، فلي زاكسيون اللي هما تباعوا حنا ما كنحسبولهمش البروفيزيون ديال 2018، غنحسبوا فقط لي زاكسيون اللي باقيين عندنا. اذا بنفس الطريقه كنديروا لا فالور دوريجين اللي هي 250 ناقص لا فالور دانفونتير ديال 2018، ان هنايا عطينا 240 درهم. داكوغ. اذا غنديروا 240 درهم غنضربوها ب 20 غتعطينا 200 درهم. نصيبوا لاجستومون. بالنسبه لاجستومون كنقارنوا. اذا عندنا البروفيزيون ديال 2017 150 درهم و 2018 ما عندنا والو، دونك غتكون عندنا روبريز ديال 150 درهم. بالنسبه لي تيتر نون سي دي اللي باقيين عندنا، دونك كانت عندنا 300 في 2017 ولات عندنا 200 في 2018، دونك حتى هي نقصات بشحال نقصات ب 100، دونك كنديروا 100. اذا هنا عندنا روبريز ديال 100 لان البروفيزيون نقص ما بين 2017 و 2018. ندوزو لي زاكسيون سي. لي زاكسيون سي بلا نديروهم بحال القضيه هذه لان ما بعناش كاع لي زاكسيون سي، فهما كاملين بقاو عندنا. دونك غنديرو فقط التوتال اللي هو 40 اكسيون. عندنا 40 اكسيون شحال لا فالور دوريجين 150 درهم. اذا غادي نجيو نحسبوا البروفيزيون ديال 2017. اذا عندنا 150 درهم اللي هي لا فالور دوريجين ناقص شحال ولات عندنا لا فالور شحال ولات عندنا البروفيزيون في 2017 عندنا 145 درهم. غنضربوها في 40 اكسيون شحال غتعطينا 200 درهم. نفس الشيء بالنسبه ل 2018 غنديرو 150 اللي هي لا فالور دوريجين. كما ديجا قلت في الفيديو السابق فالبروفيزيون هي لا فالور دوريجين ناقص لا فالور دانفونتير. اذا لا فالور دوريجين هي 150 ولا فالور دانفونتير ديال 2018 عندنا 148. دونك هادشي غنضربو في النومبر داكسيون، عدد ديال لي زاكسيون اللي هي 40 فهي كتعطينا 80. اذا هنا نديرو لاجستومون. عندنا في 2017 عندنا 200 درهم وبالنسبه ل 2018 عندنا 80 درهم. اذا نقصات دونك غيكون عندنا الروبريز اللي هو 200 ناقص 80 هي 120. داكوغ. اذا كان هذا هو الطابلو اساسي. هذا الطابلو كيعاوننا بزاف باش اننا نصايبوا لي زيكريتور سواء ديال 2017 سواء ديال 2018. اذا كنتمنى انني نكون توفقت باش نوصل لكم الفكره. ندوزو دابا نصايبوا لي زيكريتور. ندوزو دابا لونغوجيسترمون كونطابل. دونك خصنا اونغوجيستريو اي اوبيراسيون درناها بالنسبه لهاد ليكزيرسيس هذا، سواء لي دوتاسيون ديال 2017 سواء لي زيكريتور ديال لا سيسيون ديال البيع سواء ايضا البروفيزيون ديال 2018. اذا غادي نبداو اول حاجه بالبروفيزيون ديال 2017. خصنا نصايبوا البروفيزيون ديال لي تيتر دو بارتيسيباسيون و لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. اذا كما كتعرفوا حنا غادي نجيو اول خطوه خصنا نديروها هي نسجلوا البروفيزيون اللي عندنا 2017. اذا غادي نصايبوا لي تيتر دو بارتيسيباسيون بوحدهم. دونك حنايا عندنا غادي نديبيتيو dotation aux provisions pour dépréciation des immobilisations financières. هادشي بالنسبه لي تيتر دو بارتيسيباسيون. وبالنسبه لي تي في بي عندنا dotation pour dotation aux provisions pour dépréciation des titres et valeurs de placement. وطبعا كتكريديتيو provision pour dépréciation des titres de participation ou provision pour dépréciation des titres et valeurs de placement. اذا هذه اول مرحله كنديروها اللي هي لونغوجيسترمون ديال لا دوتاسيون ديال 2017. اذا ملي كنجيبوا لي مونطون اللي غادي نخدموا بهم هنايا غادي نجيبوهم من البروفيزيون ديال 2017. اذا غادي نشوفوا لي تيتر دو بارتيسيباسيون شحال جاتهم في البروفيزيون. الا رجعتوا معايا الطابلو اللي خدمنا من دابا شويه، الا جينا نجمعوا التوتال ديال لي تيتر سوا سي دي سوا نون سي دي، دونك فهي عطاتنا 500 درهم والاخرى عطاتنا 9500، فالتوتال هي 10000. علاش هنايا غتقولوا لي علاش دخلنا دوك لي تيتر سي دي؟ لان هذوك لي تيتر اللي بعنا ما بعناهمش في 2017. في 2017 كانوا باقيين عندنا، داكشي علاش خدمنا التوتال. هادشي غادي نديروه بالنسبه ل 2018 لان 2018 بعنا فيه هذوك لي تيتر. دونك فالتوتال جا هو 10000 بالنسبه لي تيتر دو بارتيسيباسيون 10000. بالنسبه لي تيتر اي فالور دو
دو بلاسمون غادي نجمعوا ايضا التوتال ديال البروفيزيون اللي حسبنا لهم في 2017. دونك الا جمعنا داك التوتال فحنا غادي نلقاو الا جمعنا 150 زائد 300 زائد 200 فهي غتعطينا 650. اذا هكا كنكونوا خدمنا اول مرحله اللي هي لا دوتاسيون و بروفيزيون ديال 2017. اذا دابا غادي ندوزو ليكريتور ديال لا سيسيون. دونك كما شفتوا فلا سيسيون فوقاش دار 15 شهر 6 2018 يعني قبل من لانفونتير ديال 2018 داكوغ يعني في شهر 6. داكشي علاش غادي نبداو بليكريتور ديال لا سيسيون عاد ندوزو ليكريتور ديال لانفونتير. دونك ملي غنديرو 15 شهر 6 2018 دونك بالنسبه ل 2017 فكنديرو فقط ليكريتور ديال لا بروفيزيون ما عندنا حتى شي حاجه اخرى. بالنسبه ل 2018 غنبداو اول حاجه ليكريتور ديال لا سيسيون. دونك هنايا بعنا لي تي بي راني ديجا شرحت مزيان بالديتاي كيفاش كنونجستريو لا سيسيون سوا ديال لي تيتر دو بارتيسيباسيون سوا ديال لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. بالنسبه لي تيتر دو بارتيسيباسيون فحنايا قلنا كنديبيتيو الموين دو بايمون عندنا شيك بوستو لان خلصونا با شيك بوستو عندنا سيرفيس بانكير وعندنا التيفيا ايطا TVA récupérable sur charge ou que crédité au produit cession des immobilisations financières CD. D'accord? هنايا كنديرو لو بري دو فونت. لو بري دو فونت ملي كنجيبو عندنا 100 اكسيون اللي بعنا بشحال بعناها 240 درهم. دونك الا ضربنا 240 في 100 اكسيون فهي تعطينا 24000. دونك هنا كنديرو 24000 بالنسبه للبرودوي سيسيون. بالنسبه للسيرفيس بونكير فهم عطاونا 28 درهم او تاكس دونك غنديرو 28 درهم. عندنا التيفيا 10% غتجينا 2.8 دونك كنديرو 24000 ناقص هاد التوتال هذا باش كنشوف باش نعرفو شحال غادي يبقى لنا هنايا في لو كونت ديال شيك بوستو. دونك غتبقى لنا 23969.2 داكوغ. اذا هذا فيما يخص لي تيتر دو بارتيسيباسيون. غندوزو دابا للبيع ديال لي تيتر اي فالور دو بلاسمون اللي هما حتى هما في لا ميم دات. دونك الا رجعتو معايا كيفاش كنديرو لونجسترومون ديال لي تيتر اي فالور دو بلاسمون فاش كنبيعوهم. دونك هنا كنديبيتي بوستو عندنا سيرفيس بونكير عندنا التيفيا. هذه ليكريتور العاديه بحالها بحال لي تيتر دو بارتيسيباسيون. ايضا واحد الحاجه اللي هي مهمه كنشوفوا هذوك لي تيتر واش ربحنا فيهم ولا خسرنا فيهم. هذوك لي تي في بي واش ربحنا فيهم ولا خسرنا فيهم. باش كنعرفوا هذا الشيء فعندنا مثلا هنايا غنجيو نشوفوا لي زاكسيون بي اللي حنا بعنا غنشوفوا شحال القيمه الاصليه ديالهم. القيمه الاصليه ديالهم هي 250 درهم وحنايا بعناهم 240 درهم. دونك فحنايا خسرنا فيهم 10 دراهم لاكسيون. داكوغ 10 دراهم لاكسيون. دونك هنايا غادي كيفاش غادي نجيو نحسبوا. اذا كما قلنا فاش كنخسروا فحنا كيكون عندنا شارج كنديبيتيو لو كونت شارج نت سور سيسيون تي في بي. شارج نت سور سيسيون دو تي في بي اللي هي الخساره. دونك هنا عندنا القيمه الاصليه هي 250 درهم ناقص باش بعناهم اللي هي 240 درهم غنضربوها في عدد لي زاكسيون اللي بعنا اللي هي 10 دراهم. دونك غتعطينا 100 درهم. داكوغ. وهنايا كنجيو كنكريديتيو لو كونت تيتر اي فالور دو بلاسمون تي في بي. اذا هنايا غنجيو نعمرو بالنسبه لي مونطون بالنسبه لي تي في بي كنديرو لا فالور دوريجين ديالهم. لا فالور دوريجين ديالهم اولا لا فالور دونطري. دونك هنا لا فالور دونطري عندنا 250 درهم. الا ضربناها في 10 لي زاكسيون اللي بعنا كتعطينا 2500 درهم. داكوغ. بالنسبه لي زوتر اليمون فعندنا هنا سيرفيس بانكير عندنا 38 درهم فاصله 5 تي تي سي. دونك الا جينا نحيدو نردوها او تاكس فهي غتعطينا سيرفيس بانكير 35 درهم والتيفيا 3.5 دراهم. دونك باش نلقاو الشيك بوستو فحنا غنديرو 2500 ناقص 35 زائد 3.5 زائد 100 غادي تعطينا 2361.5. داكوغ. اذا هكا كنكونوا درنا لونجسترومون ديال لي زوبيراسيون دو لا سيسيون ولكن في لا دات ديال لو 15/6/2018
دافونتير. هذوك لي زوبيراسيون اللي كنديروهم في لا دات دافونتير. كما قلت فهاد الشيء غادي تلقاوه مشروح بواحد الطريقه بسيطه في الفيديو ديال الكور. ندوزو دابا لا دات ديال 31/12/2018. اذا نصايبو لافونتير ديال 31/12/2018. فاذا كنتو ديجا شفتوا معايا ديك لا فيديو ديال الكور، فانا درت فيها على بان ليكريتور ديال لا سيسيون كنديروا اول مرحله هي كنديروا لونجسترومون ديال لا سيسيون، يعني التسجيل ديال البيع، ومن بعد في لا دات دافونتير كنجيو كنديروا الفي ان ا بالنسبه لي تيتر دو بارتيسيباسيون. اذا اول حاجه غنديروها غادي نكملوا على ليكريتور دو لا سيسيون بالنسبه لي تيتر دو بارتيسيباسيون. اذا كنديبيتيو VNA des immobilisations financières cédées à titre de participation. Titre de participation. D'accord? وهذا الشيء كيكون بلا فالور دوريجين. اذا لا فالور دوريجين فحنايا غادي ندير لا فالور دوريجين ديال عدد لي زاكسيون اللي بعنا. اذا هنا شحال بعنا ديال لي زاكسيون؟ بعنا 100 اكسيون، وشحال كانت لا فالور دوريجين ديالهم 300 درهم. دونك كنضربوا 100 في 300 كتعطينا 30,000 درهم. داكور؟ اذا في لا ميم دات دافونتير في لا ميم دات دافونتير غنجيو دابا باش نبقاو نسجلوا لي زيكريتور لاجستمون، يعني البروفيزيون ديال 2018. دونك غادي نبداو اول حاجه لي تيتر دو بارتيسيباسيون. دونك الا رجعتوا معايا الطابلو فبالنسبه لي تيتر دو بارتيسيباسيون فاحنا عندنا غوبريز ديال 500 درهم. دونك بالنسبه للكريتور ديال الغوبريز كما ديجا شفنا فاحنا كنديبيتيو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير مع reprise aux provisions pour dépréciation des titres de participation ب 500 درهم، لأن عندنا الغوبريز. نجيو أيضا نديرو الغوبريز ديال لي تيتر لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. فنفس ليكريتور ولكن غنخدمو على لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. دونك غنديرو provision pour dépréciation des اي فالور دو بلاسمون مع reprise aux provisions pour dépréciation des TVP. بشحال غادي نجمعوا التوتال اللي كاين في لي غوبريز بالنسبه لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. عندنا 150 زائد 100 زائد 120 كتعطينا 370. 370. ندوزو لاخر اوبيراسيون اللي هي لونجسترومون ديال لا دوتاسيون. دونك الا رجعتوا معايا الطابلو فقط سجلنا دوتاسيون غير في لي تيتر دو بارتيسيباسيون، ما سجلنا حتى شي حاجه حتى شي دوتاسيون بالنسبه لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. دونك غادي نديرو هنايا فقط ليكريتور بالنسبه لي تيتر دو بارتيسيباسيون. دونك غنديبيتيو دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون financière à provision pour dépréciation des titres de participation. Donc le montant فاحنا غادي نلقاوه فاحنا عندنا 28,500 كنعتذر لكم على الستيلو لانه ما كيكتبش مزيان، ما بقاش واضح بزاف. كنتمنى انني نكون قدرت نوصل لكم الفكره. كنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.